السلام عليكم متبعين ديالي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ اموركم لاباس؟ ايوا كنتمنى من الله ان هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال والظروف ان شاء الله. ايوا كنتمنى لكم فرجه ممتعة في هذا الفيديو، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. اليوم درنا واحد الخرجة وقلت ارا نصورها لكم معانا وخليكم مع الفرجة مع الدراري، يعني داكشي تلقائي، ما درت فيه لا مونتاج لا والو. ايوا خليكم مع الفيديو. هذا يجي. كنت بغيت زعما نجيو بكري باش نصيبو الطبالي خاوي. الواحد راه يجي كيما قلتي بكري شوية. ها فين هو يوسف؟ شو حنا هما ياكلوا حنا نشموا ياكم. لا لا ما يشهيش هذاك الشيء حرام. لا ماشي زعما، قلت انا راه شويتها من ديك فرش. تنلقط وتنحط. سلام متابعين ديال ماما. كل تفصيل من نوع. كانوا عندي خمسة ما كنصدهمش، ثلاثة بالزربه حط حط حط. ما عمرنا خرجنا، ما عمرنا درنا technique. Technique تا حنا بغينا نديرو technique، pique-nique ماشي تكنيك. Ma è quadrata. عندك اتاي، حيدي اتاي هو اللون. شتي سخون، اتاي سخون، اتاي غير ديال ماماكم وخالتكم صافي. كندير شتي كاوكاو يعني شفتو. ها لان بوحديك خلاك ريان تسمح فيك. جميلة. ما يمشيش والو. ابيتهم كل نجيبو الكورة داك النهار الدري. حيد سبرديله، حيد درجة. جبت التفاحة ما جايبه الموس. Lei non può correre, lei deve fare la finta figlia. راه ديك الميكا ديال الحاجة اللي ما جبناش الماء، ما جبتيش الماء. ما شفتوش. ماشي. راه بغيت نقولها لك، نقول لك هزي في راه الماء. بغيت نهز نسحب غنجيبو كولف، نسحب غنجيبو كولف. عطاي شوية د العصير عطاي. لا تصور تصور. لا صافي غير ديري. Io molto sincera. Noi abbiamo una chiama della فيه الريحة شوية. لا هذا تقول هذاك اللي كنتي شريتي لي هذيك المرة. شتي في الطيارة شريت من عبد العزيز. لا عرفت عرفت. حطي حداك خالتي. السلام عليكم البنات، شوفوا اليوم جينا درنا pique-nique مع العائلة. قلت عرفتي شحال من عام هادي ما كنتلاقاوش، واحد في الشرق واحد في الغرب. الحمد لله والشكر لله ان تجمعنا. واخا ما اوردينيناش مزيان عاد الزربه. ماشي ما داكشي خفيف وظريف. ماشي مشكل. ما بيناتناش. لا الاهم ان الانسان خرج يتجمع. وتجمع والدراري هكايا شوية يجلسوا مع بعضياتهم وصفوا الجو زوين، كاينه الشميشه، كاينه الناس راه كلشي خارجه. يلا جمعوا. ما سخيناش بهاد الجلسة. يا يا ماما دايرة من nel tuo dito c'è un fiore. ها هي درتي الميكا لماما. هي لا راه ما كيحيدوش، راه غيجيوك. لا اويلي. يلا دور دور. ها وعتيدي نجيبوها شوية هو حتى لهنا ياك. Chi comincia? Io? Vai. Ci stai recitando tutte? Vai un Parla tu così io vedo come fai e poi lo faccio io. Allora aspetta. Bismillah, guru, bismillah. Allora. Iva. Ragna. Mara. Fammi vedere come. شوفوا البنات الجردة كي دايرة. فين ديال الطحين الصفر، يعني خميره شوية كيك، راس المعلقة ديال راس العشق صغير، والملحه على حساب الذوق صافي. وكنعجنوها بالماء بارد، ما كنسخنوش الماء، ما كنسخنوش الماء. صافي دابا غنعجنو العجينة عادية. دابا زينا البصله ديالنا والفلفله وسميتو الثومه، غنشحرهم مزيان، غنحطهم فوق البوطه يتشحروا. كنزيد لها واحد العويش قصير ديال الخل صافي، ونخليها تعجن مزيان. ديال الزيت باش نجمعها وصافي. دابا ها هو عجناه، غنخليه يرتاح غير شوية. تقدري تعجنيه في العجانه، والا ما عندكش العجانه غتعجنيه بيدك، وخاصو يتعجن مزيان. ولكن الا ما عجنتيش مزيان خليه واحد 10 دقائق يرتاح، وعاود ثاني قلبية، وثاني خليه شوية يرتاح وعاود قلبية حتى بحال تيولي بحال عجنتيه مزيان، فهمتي؟ دابا غنخليه يرتاح شوية وغنمشي نصاوب زعما سميتو ديالي الحشو ديالي. ها هي البصله ديالي. الا كانت عندك الفلفله حمراء وخضراء وصفراء ديريهم باش يجي داك اللون ديالهم زوين، ولكن ما عندكش غديري داك الشيء اللي عندك في الدار. انا درت غير هادشي اللي عندي، البصله وهذيك هي الفلفله عندي غير خضراء والصفراء ما عنديش الحمراء، هما اللي درت. خليها ترتاح شوية. شتي. Gli stivali, non posso parlare con gli stivali, è impossibile. Questo è impossibile. Non così fare così. هذه هي الخبزة ديالنا ملي طابت في الفران، تنصيبها في الفران بحال كطيبي الخبز. كنتمنى انكم تجربوها، كتجي زوينة، وكنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش التعليقات واللايكات باش يوصلكم اي جديد في القناة.